عروض أزياء كبيرة عصرية وتقليدية، تصاميم عالمية بلمسة ونسخة جزائرية، 20 متسابق ومتسابقة واللقب واحد. Project Runway الجزائر، البرنامج اللي حل هنا بالجزائر. حبوا تعرفوا عليه أكثر؟ مرحبا بكم في Making of، أضخم برنامج مهتم بعالم الموضة. Project Runway هي بحد ذاته c'est une émission déjà internationale و forte ومليحه و voilà، surtout dans le domaine de la mode. يعني احنا نقدروا نقولوا باللي دخلنا من الباب الواسع. L'équipe تاع Project Runway هي في المقاييس العالمية اللي نشكروا بدون مجامله، يعني راني عملت بزاف، اظن راهو يروج التراث الجزائري بطريقته، يعني في كل انحاء العالم يشوفونا. Project Runway الجزائر الموسم الأول على شروق TV، تابعونا.